ها يا جماعة، هذايا رز جربي، هذايا خلطة الرز الجربي. شوفوا شو عندنا: برشا معدنوس، بصل، برشا بصل، شوية بطاطا وسفناريا تحبي انتي بطاطا، الخضرة كلها باهية تجي. ثم اللي يعمل السلق ووحدك، انا بصراحة نعمل كل معدنوس واللحم كما تشوفوا. باش فوحتهم هنايا، عندي عملت الطماطم، الفلفل الاحمر المرحي، الكركم، الفلفل الاكحل وشوية كروية والملح بالطبيعة وزيت زيتونه، وباش نلمهم الكل مع بعضهم وباش نحطهم يطيبوا. فهمتوني؟ شفتوا؟ والروز بالطبيعة هكا الروز شوفوا، والثوم يا جماعة ما تنسوش الثوم زاده مهم برشا برشا. وهنايا خلطناه، تو باش نحطوه يفور. يلا ان شاء الله كي يجيب نوريهم لكم. OK، يلا bye bye، شهية طيبة وسلامه.